ألا هبي بصحنك فاصبحينا، ولا تبقي خمور الأندرين، مشعشعة كأن الحص فيها إذا ما الماء خالطها سخينا، تجور بذي اللبانة عن هواه إذا ما ذاقها حتى يلينا، ترى اللحظ الشحيح إذا أمرت عليه لماله فيها مهينا، صبنت الكأس عنا أم عمرو وكان الكأس مجراها اليمينا، وما شر الثلاثة أم عمرو بصاحبك الذي لا تصبحينا، وكأس قد شربت ببعلبك وأخرى في دمشق وقاصرينا، وإنا سوف تدركنا المنايا مقدرة لنا ومقدرين، قفي قبل التفرق يا ضعينا، نخبرك اليقين وتخبرينا، قفي نسألك هل أحدثت صرما لوشك البين أم خنت الأمينة، بيوم كريهة ضربا وطعنا أقر به مواليك العيون، وأن غدا وأن اليوم رهن وبعد غد بما لا تعلمين، تريك إذا دخلت على خلاء وقد أمنت عيون الكاشحين، ذراعي عيطل أدماء بكر هجان اللون لم تقرأ جنينا، وثديا مثل حق العاج رخصا حصانا من أكف اللامسين، ومتنى لدنة سمقت وطالت روادفها تنوء بموالينا، ومأكمة يضيق الباب عنها وكشحا قد جننت به جنونا، وسارية بلمط أو رخام يرن خشاش حليهما رنينا، فما وجدت كوجدي أم سقب أضلته فرجعت الحنين، ولا شمطاء لم يترك شقاها لها من 9 إلا جنينا، تنكرت الصبا واشتقت لما رأيت حمولها أصلا حدينا، فأعرضت اليمامة واشمخرت كأسياف بأيدي مسلتين، أبا هند فلا تعجل علينا وأنظرنا نخبرك اليقين، بأننا نورد الرايات بيضا ونصدرهن حمرا قد روينا، وأيام لنا غر طوال أصينا الملك فيها أن ندينا.
وسيد معشر قد توجوه بتاج الملك يحمي المحجرين. تركنا الخيل عاكفة عليه مقلدة أعنتها صفونا، وأنزلنا البيوت بذي طلوح إلى الشامات ننفي الموعدين. وقد هرت كلاب الحي منا وشذبنا قتادة من يلينا. متى ننقل إلى قوم رحانا يكون في اللقاء لها طحينا. يكون ثقالها شرقي نجد ولهوتها قضاعة أجمعين. نزلتم منزل الأضياف منا فأعجلنا القراء أن تشتمونا. قريناكم فعجلنا قراكم قبيل الصبح مردة طحونا. نعم أناسنا ونعف عنهم ونحمل عنهم ما حملونا. نطاعن ما تراخى الناس عنا ونضرب بالسيوف إذا غشينا. بسمر من قنا الخط لدن ذوابل أو ببيض يختلينا. كأن جماجم الأبطال فيها وسوق بالأماعز يرتمينا. نشق بها رؤوس القوم شقا ونختلب الرقاب فتختلينا. وإن الضغن بعد الضغن يبدو عليك ويخرج الداء الدفينا. ورثنا المجد قد علمت معد نطاعن دونه حتى يبينا. ونحن إذا عماد الحي خرت عن الأحفاظ نمنع من يلينا. نجذ رؤوسهم في غير بر فما يدرون ماذا يتقون. كأن سيوفنا فينا وفيهم مخاريق بأيدي لاعبينا. كأن ثيابنا منا ومنهم خضبن بأرجوان أو طلينا. إذا ما عي بالإسناف حي من الهول المشبه أن يكون. نصبنا مثل رهوة ذات حد محافظة وكنا السابقين. بشبان يرون القتل مجدا وشيب في الحروب مجربين. حدي الناس كلهم جميعا مقارعة بنيهم عن بنينا. فأما يوم خشيتنا عليهم فتصبح خيلنا عصبا ثبينا. وأما يوم لا نخشى عليهم فنمعن غارة متلببينا. بربس من بني جشم بن بكر ندك به السهولة والحزون.
ألا لا يعلم الأقوام أن تضعضعنا وأنا قد ونينا؟ ألا لا يجهلن أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين؟ بأي مشيئة عمرو بن هند نكون لقيلكم فيها قطينا؟ بأي مشيئة عمرو بن هند تطيع بنا الوشاة وتزدرينا؟ تهددنا وتوعدنا رويدا متى كنا لأمك مقتوينا؟ فإن قناتنا يا عمرو أعيت على الأعداء قبلك أن تلينا. إذا عض الثقاف بها اشمأزت وولته عشوزنة زبونا، عشوزنة إذا انقلبت أرنت تشج قفا المثقف والجبينا. فهل حدثت في جشم بن بكر بنقص في خطوب الأولين؟ ورثنا مجد علقمة بن سيف أباح لنا حصون المجد دينا. ورثت مهلهلا والخير منه زهيرا نعم ذخر الذاخرين. وعتابا وكلثوما جميعا بهم نلنا تراث الأكرمين. وذا البرة الذي حدثت عنه به نحمى ونحمي الملتجين. ومنا قبله الساعي كليب فأي المجد إلا قد ولينا. متى نعقد قرينتنا بحبل تجذ الحبل أو تقصي القرينا؟ ونوجد نحن أمنعهم ثمارا وأوفاهم إذا عقدوا يمينا. ونحن غداة أوقد في خزازة رفدنا فوق رفد الرافدين. ونحن الحابسون بذي أراقا تسف الجلة الخور الدرينا. ونحن الحاكمون إذا أطعنا ونحن العازمون إذا عصينا. ونحن التاركون لباس خطنا ونحن الآخذون لما رضينا. وكنا الأيمنين إذا اتقينا وكان الأيسرين بنو أبينا. فصالوا صولة في من يليهم وصلنا صولة في من يلينا. فآبوا بالنهاب وبالسبايا وأبنى بالملوك مصفدين. إليكم يا بني بكر إليكم ألما تعرفوا منا اليقين. ألما تعلموا منا ومنكم كتائب يطعن ويرتمين. علينا كل سابغة دلاس ترى فوق النطاق لها غدونا. إذا وضعت عن الأبطال يوما رأيت لها جلود القوم جونا. كأن غضونهن متون غدر
تصفقها الرياح إذا جرينا، وتحملنا غداة الروع جرد، عرفنا لنا نقائذ وافتلينا، وردنا دوارعا وخرجنا شعثا، كأمثال الرصاع قد بلينا، ورثناهن عن آباء صدق، ونورثها إذا متنا بنينا، على آثارنا بيض حسان، نحاذر أن تقسم أو تهونا، أخذنا على بعولتهن عهدا، إذا لاقوك تائب معلمين، ليستلبن أفراسا وبيضا، وأسرى في الحديد مقرنين، ترانا بارزين وكل حي قد اتخذوا مخافتنا قرينا، إذا ما رحنا يمشينا الهوينا، كما اضطربت متون الشاربين، يقطن جيادنا ويقولن لستم بعولتنا، إذا لم تمنعونا، ضعائن من بني جشم بن بكر، خلطنا بميسم حسبا ودينا، وما منع الضعائن مثل ضرب، ترى منه السواعد كالقلينا، كأننا والسيوف مسللات، ولدنا الناس طرا أجمعين، يدهدين الرؤوس كما تدهدي حزاورة بأبطحها القرينا، وقد علم القبائل من معد إذا قبب بأبطحها بنينا، بأن المطعمون إذا قدرنا، وأن المهلكون إذا ابتلينا، وأن المانعون لما أردنا، وأن النازلون بحيث شينا، وأن التاركون إذا سخطنا، وأن الآخذون إذا رضينا، وأن العاصمون إذا أطعنا، وأن العازمون إذا عصينا، ونشرب إن وردنا الماء صفوا، ويشرب غيرنا كدرا وطينا، ألا أبلغ بني الطماح عنا، ودعميا فكيف وجدتمونا، إذا ما الملك سام الناس خسفا، أبينا أن نكر الذل فينا، ملأنا البر حتى ضاق عنا، وقهر البحر نملأه سفينا، إذا بلغ الفطام لنا صبي، تخر له الجبابر ساجدين.